FM. الكلمة ليك. نحكيو على زوز أفلام جدد، والحاجة اللي تفرح للنادي وأنه السينما التونسية ستيمار التونسي قاعد ينشط عنده مدة أفلام برشا جديدة. إن شاء الله يا ربي تتواصل هكايا، ما عادش نسمعوا فك لا فيرسيون تاع أنه ما خذيناش دعم، دونك ما ثماش دعم من عند وزارة الثقافة، ما ثماش أفلام. اليوم الحمد لله يا ربي فما مجموعة من الأفلام التونسية كسوا كور متراج ولا لون متراج، واليوم باش نحكيو على زوز أفلام اللي هي على حلة عيني. اليوم باش نحكي فوالا يحل عينه جوستومون واحد يكون راقد ياسين، ركز لي عليها سورتو. اليوم باش نحكيو على زوز افلام صنعوا الحدث. فوالا باش نحكيو على زوز افلام صنعوا الحدث اللي هما ابان جوفر لي زيو وديكتا شوت. زوز افلام هذوما ديكتا شوت اللي هو قصر الدهشه. فوالا قصر الدهشه. زوز افلام هذوما اللي هما نجحوا برشا. دونك نبداو بابان جوفر لي زيو اللي هو فيلم تاع المخرجه الشابه ليلى بوزيد اللي هي بنت العملاق نوري بوزيد. الفيلم هذا المنتج نتاعو عماد مرزوق. دونك نلقاو فيه البطوله يعني تقاسموا الثنائي بيا مظفر اللي هي تلعب دور فرح، وغاليه بن علي اللي هي تلعب دور حياه، ونلقاو زيدا ايمن عمراني اللي في دور علي. دونك الفيلم هذا يدور دي جون اللي مش معروفين. فوالا جوستم هذه الحاجه الباهيه اللي نلقاو فيه دي جون ايميرجون واللي هما نجحوا في الفيلم هذا بالحق. الصدى نتاعو باهي برشا الفيلم هذا في لافون بروميير نتاعو. دونك يحكي على فرح اللي هي اون جون في عندها كل شيء باش تنجح، اون جون باشونير مازالت كي خذات الباك دونك 18 سنه، وتلعب في جروب نتاع روك مي دو روك انجاجي معناتها ملتزم. دونك تطمح ياسر للحريه وحريه التعبير وخارجه جمله على السيستم في بلاد اللي هي الكلمه معناها تنجم كيما نقولوها تهزك للفينجا، فهمت؟ دونك امها متحير عليها برشا وتحبها تخرج من السيستم هذاك ومن الانفيرونمون هذايا. دونك نسمعوا اكستري من الفيلم وبعد نرجع. بون دانونس. تحشم شفت البيت شخص هذاك اليوم كنقوم الصباح نشوف. تعرف كي كنت صغيرة كنت كيفك مغرومة طايرة وبال حبيت هكا سرسان بالانرجي هذه بالسخط هذا كله بالرسم باكي العباد مسموني بلاد الشاب سايبيننا منه. معناها سامحني تحب نعملوا تصنصير معناها؟ موسيقتنا تمس في برشا قضايا على البلاد، علاش نعملوا في الموسيقى مال؟ الفتى شي ما يتعدى صاحي وين كنت امبارح؟ الجروب هذا وفين؟ ماما عندنا كونسير اللي نسمعوا فيه. عياد لازمك ترد بالك على بنتك، ياسر تفكرني فيك وانت في عمرها. خايفة عليك ما عشناش كلكم خايفين في الفارغ. راه مش خايفين في الفارغ، لا فما بوليسية يتبعوا. فوالا دونك الفيلم هذا كيما كنا نسمعوا اكستري من الباند انونس تم تتويجه 24 مره دونك ياسين في مظاهرات سينمائيه وطنيه جهويه ودوليه. تظاهرات فوالا كيما مثلا لو تاني دو برونز في الدوره نتاعو 26 نتاع الجي سي سي، لو غران بري دو فيستيفال انترناسيونال دو فيلم في دبي، لو بري اوروبا سينما على موسترا دو فينيس في ايطاليا، لو بري دو لا بروميير اوفر او فيستيفال انترناسيونال دو فيلم فرانكوفون في بلجيكا. الحاجه اكسبسيونيل في الفيلم هذا رجعوا دونك حق التكلفه نتاع الفيلم هذا يظهر لي امبلومون زاد. الحاجه اكسبسيونيل في الفيلم هذا ياسين اللي هو باش يتم عرضه لاول مره معناتها عرض وطني في كامل ولايات الجمهوريه التونسيه لو 13 جانفي 2016 في سينما دار في كرتاج لفائده روتاري كلوب في المرسى دو 7h à 9h دونك بالسبعه للتسعه. والفوائد معناها نتاع الفيلم هذايا باش يمشيوا المدرسه معناتها اللي هي في حاجه دون البوزوان في المرسى. ومش اول مره روتاري كلوب تعملها الحكايه ديجا ايزون في لا ميم شوز بور اون ايكول في تطاوين. هو الحاجة الباهية باش نختم مع الفيلم هذا نادية وأنه لأول مرة يتم عرض فيلم في 24 ولاية ونعرفوا مشكلة قاعات السينما دونك أبار يمكن تونس الكبرى ودايرو اللي فيها دي سال دو سينما اللي سكرت. أنه مثلا اليوم في نابل نحكيو على نابل ولا الحمامات الكابون تاعنا ينجم يدخل على موقع بالضبط ابان جوفر لي زيو .tn يلقى كارتوغرافي يحط مثلا هو في الحمامات ولا في قليبه ولا غيره بالضبط يعرف انه دور ثقافه ولا اسباس اللي باش يتم فيه العرض. ما نحكيوش كان على تونس الكبرى، نحكيو خاصه على المستمعين زاد اللي يسمعوا فينا لهنا.
من المرات القليله وين يجي امكانيه نتاع انهم يتفرجوا في فيلم تونسي. فوالا دونك قبل ما نختموا 30 سكوند على الفيلم هذا باش نقولوا اللي يحب يتفرج في الفيلم هذا دونك وين يمشي كيما قلنا لو 13 جانفي لو 15 فما دات اخرى 8 في سيني تياتر لو ريو نلقاو زاد ان كونسير اكسبسيونيل كي فا ايتر اسوري باغ غاليه بن علي اللي هي تمثل معناتها في الفيلم واللي هي elle va assurer un concert راديكا ونهار 22 جانفي sortie de la bande originale يعني الموسيقى نتاع الفيلم اللي هي elle a été composée arrangée et produite من عند الفنان خيام علامي ولي تكست من عند غسان عمامي. ونجيب القاضي معهم في الفيلم يظهر لي نجيب حسيلو فوالا توا لازمنا نمشيو نشوفوا الفيلم. لا يلزمنا نمشي وان بليس عندنا لي زيليمون الكل دونك ما فماش اكسكوز باش نمشيوش. توا نتعداو للفيلم الثاني ياسين اللي هو ديكتا شوت. دونك شو اسمه بالعربي؟ قصار الدهشه. تحكي على القصار نتاعي. الدهشه نتاعك مش القصار. الدهشه كان في بالي هكا ليه كل حيويه مصلي على النبي صلي على النبي. دونك نتعداو لقصار الدهشه. قصار الدهشه اللي هو اليوم تنقول لك عندي الدهشه باهي يا سيدي يلا يظهر لي ديكتا شوت اللي هو مختلف شويه على الفيلم الاولاني نلقاو فيه وجوه جدد. ما قلناش نحن سي ان كور ميتراج الاولاني لا سي ان لون ميتراج اول لون ميتراج الليله بوزيد هذا سي سون بروميير لون ميتراج اللي هو يظهر لي نشحت فيه بالكدا دونك فوالا فيو العملاق معناتها ما تنجمش ما تنجحش. دونك الفيلم الثاني اللي هو قصار الدهشه مختلف على الفيلم الاول اللي هو فوالا سي ان لون ميتراج اما نلقاو فيه كما قلت عمالقه هذا كيما هشام رستم جمال مداني فاطمه بن سعيدان ريم البنا زياد التويتي. فوالا دونك الفيلم هذايا للمخرج مختار العجيمي والمنتج رضا التركي. الفيلم هذا يحكي لو كادر نتاعو الى ان بو ديفيرون في وقت الريفولوسيون في 2011 يعني في احداث الريفولوسيون. دونك يصير في مستشفى نتاع امراض عقليه. المستشفى نتاع الامراض العقليه ذا فيه معارضين وفي عبادك المشاغبين على الاخر فهمت اللي هما كيما فاطمه بن سعيدان وريم البنا وجمال مداني. فوالا دونك من داخل من البرا تلقى لا ريفولوسيون الثوره والاحداث وكل شيء معناتها صادي وفي وسط المستشفى نتاع الامراض العقليه يوصل لهم دي بتي زيكو هكا دونك يحاولوا يعملوا ثوره مينياتور في وسط المستشفى في الاسباس نتاعهم هذاك. دونك انت حاول تصور معناتها المشكله الداخل والبرا. دونك البرا فما حريه تعبير كي اكسبلوز والداخل فما حريه تعبير مينياتور كي اكسبلوز اوسي. دونك فاطمه بن سعيدان اللي هي من اكثر المشاغبين في المستشفى دونك نشوفوها فريمون ابدعت في الفيلم هذا. دونك نسمعوا ان اكستريم الموردانونس ونرجع. أنتم هنا في أمان، أنتم هنا في حمايتنا. نحن نذود عنكم الأخطار، خارج الأسوار تكمن الأخطار. أنتم هنا في الأمن والأمان. دكتور الياس وصلت لك الليست نتاع دوايات جدد؟ ما تقلقش روحك يا سي حازم هذا متصرف. دواياتكم المضروبه وحربش النوم ما عادش تفل فيا. لازمني حاجه اقوى كي ضربه السيف تقص الحكايه بنعروقها. سكرت كل شيء برا؟ سكرنا ما الحس ما لقيناش حل. دونك لافون بروميير نتاع الفيلم هذا قصار الدهشه تم عرضه لو فندردي 8 جانفي نهار 8 جانفي في الكوليزي في تونس. زاد كيف نهار 25 نوفمبر مع 6 في الكوليزي، نهار 26 نوفمبر مع 11 في المسرح، ونهار 28 نوفمبر في الكومبلكس كولتوريل ابن فرات في القروان. للعباد بيان سور اللي تحب تتفرج في قصار الدهشه ينجموا يمشيوا للكوليزي سينما بالاس ابارتير دو 9 نهار 9 جانفي بداية من 9 جانفي ينجموا يمشيو للكوليزي، سينما البالاس في تونس، سيني جميل، سيني فوغ في الكرم، سيني الهامبرا في المرسى، لو ماجستيك، اسباس كولتوريل في بنزرت، سينما لو بالاس في سوسة، سينما لو متروبول منزل بورقيبة ابارتير دو 9. يعطيك الف صحة. كاب اف ام الكلمة ليك.